Arabic. طاء طاء في بداية الكلمة. In the beginning. طائرة طائرة. Plane. طاء طاء في بداية الكلمة. In the beginning. طبيب طبيب. Doctor. طاء طاء في وسط الكلمة. In the middle. بطة بطة. Duck. طاء طاء في وسط الكلمة. In the middle. أطفال أطفال. Kids. طاء طاء في نهاية الكلمة. At the end. مشط مشط. Comb. طاء طاء في نهاية الكلمة. At the end. أخطبوط أخطبوط. Octopus. ضاء ضاء في بداية الكلمة. In the beginning. ظرف ظرف. Envelope. ضاء ضاء في بداية الكلمة. In the beginning. ظل ظل. Shadow. ضاء ضاء في وسط الكلمة. In the middle. مظلة مظلة. Umbrella. ضاء ضاء في وسط الكلمة. In the middle. عظم عظم. Bone. ضاء ضاء في نهاية الكلمة. At the end. يستيقظ يستيقظ. Wake up. ضاء ضاء في نهاية الكلمة. At the end. محظوظ محظوظ. Lucky. Please like and subscribe and share with all your friends. Thanks for watching.